القهوة حكاية كبيرة، حكاية مرة وحلوة، والرسم بالقهوة متعة. أهم حاجة ليا أنا إني بحب اللون الواحد، لون الوش ولون الأرض. اللون الواحد مفهوش ألوان تتفق أو تختلف مع بعض، غامق وفاتح لكن بلون واحد. قد إيه مريح، وكفاية إن اللوحة ريحتها من الفنجان. ودي تالت سنة بحتفل بأول رسمة ابتديتها في معرض وش قهوة، وبعديها رسمت شخصيات كتير حبوا القهوة زي ما أنا حبيتها.